السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المهم البنات، هذا الفيديو راه تبارك الله كتب قديم، عاد كتاب تحط هاد تاع النوامس تاع ولادي نهار جاو. هذا الفيديو هذا بالضبط اللي كتشوفوا دابا قدامكم، هذا تصور النهار اللي خديت فيه السوارت نتاع الدار وتكاتبنا، وهذا في نفس النهار جاوني النوامس تاع ولادي. كنت هكا organisée مع مول الفراش، قلت له نهار التاريخ كذا وكذا غتجيب لي النوامس، حتى باش نجيب النوامس القدام تاعهم بغيت ندير لهم داكشي من الاول مزيان. يعني نهار مثلا 12 تكاتبت مع مالين الدار، قولوا 3:30 4 في العشية جاو نوامس للدار، الحمد لله. يعني ديك الوقيته تحولنا يوم يومين 3 ايام كان تحولوا صافي، كان كلشي بعدا كان فين نعسو، هذا هو المهم. المهم غنشارك معكم كيفاش فرشتهم من الاول حتى الاخير. المهم هنا غادي ندوزو ان شاء الله نشوف لكم البيت كيفاش داير وشنو درت فيه بعد ما شفتوا معايا دوك الشيء اللي تقديت. دابا هنا كما كتشوفوا معايا les toilettes هكذا جاو دايرين في هذا البيت. غنوريكم deux chambres عندي، وحده درت فيها بنتي وولدي، وحده فيها الاخرى فيها بنتي. غنبدا معكم بهادي ومن بعد نمشيو لاخرى. المهم هنا درت هاد les toilettes هذا، غادي نخلي لكم من عند خديتهم من عند واحد المحل هنا في ستراسبورغ تاع الاتراك، زويون صراحه، سلعه زويونه والمعاملة تاعتهم زويونه. سميتهم ميزوني. الناس اللي تبعني في انستغرام راه déjà طاقيتهم لكم، وغنحاول نخليهم لكم اللي باهم في انستغرام نوريهم ليهم، لانهم ناس ظريفين صراحه، الله يعمرها دار. عجبتني المعاملة تاعهم والسلعه تاعهم جوده عالية صراحه، عجبوني بزاف اللي دار لولادي. والالوان كتختار اللي بغيتي، كاين الالوان يعني اللي بغيتي الالوان. انا اختاريت البيج هنا، هذا ال beige gris كيتسمى، درتو هنا في بيت بنتي ولدي، وفي البيت الاخر درت ال gris لبنتي، يعني الوان محايدة ما فيها لا بنت لا ولد. المهم هذا ال coiffeuse هنا ما تديوش عليه، هذا راه قديم عندي، كان في الدار القديمة ودابا كنستعملو مؤقتا حيت ما لقيتش هذوك les tiroirs في ايكيا، بغيت ناخذهم في ال blanc ما كاينينش، بلاصتهم دائما خاوية. دوك اللي بيت انا ما لقيتهمش، كنتسنى تيجيبوهم ان شاء الله وغادي نحيد هادو ونديرو في بلاصتهم صافي. كيف ما كتشوفوا درت هنا le rideau، تا هو خديتهم العصا من ايكيا، نتمنى يكون مقرب لكم. وهاد les rideaux خديتهم من واحد المحل كيبيع شي تاع الديكورات هنا تا هو في ستراسبورغ. المهم قلت لكم هادو بزويونين، فيهم داك les coffres، يعني كتهزو كتستغل التحت نتاعو. المطلات عرفتي المطلات ما نقولكمش كيفاش دايرين، انا راه مستعملهم ولا نعسو فيهم. يعني دابا بغيت نشارك معكم كيفاش غادي نفرشوا هذا، يعني رائعين صراحه، يعني top des tops هاد المطلات هادو. وسميتو حتى الخدمة تاع هاد les toilettes يعني مخدومين مزيان، يعني confortables قويين، ما تسمع لا صوت لا حس لا والو، صراحة عجبوني بزاف. انا كتبت واحد الديكور اخر الساعة قلبت هنا لقيته بعيده، كاين في واحد البلاصة في انستغرام كتبت لها تبارك الله 700 كيلومتر باش نجيب داكشي اللي بيت انا صافي. من بعد كتبت بهذا الديكور هذا حتى هو زويون صراحه، حتى هو زويون. هذاك الاخر كان قريب ليه، هذاك كان دوك المهم فيهم دوك الجنابة قلت لكم. المهم واحد الديكور المهم زويون غنديرو ان شاء الله عندي انا دابا. هذاك عاد دخل قال لي دخل جديد غادي يديروا لي ان شاء الله في البيت ديالي انا، غنتسنى واحد المدة عاد يجي ان شاء الله، ماشي دابا. المهم كيف ما قلت لكم دابا ها هما المطلات، غادي نوريكم كيفاش غادي نفرشهم. خديت واحد الحاجات زوينة غادي ينفعوكم وتستافدوا بهم حتى نتوما، غنشارككم معكم دابا. المهم دابا غنبدا معكم بهادو كما كتشوفوا معايا، خديت ثلاثة الاولي، خديت حتى واحد لي انا فيه مترو، هذا فيه 90 على مترو 90، وخديت واحد فيه 2 متر على مترو 60 تقريبا مترو 80 ليا انا، غادي نوريكم من بعد ان شاء الله. هادو خديتهم لوليداتي بثلاثة، غنديرهم كلهم. هادو كيحافظوا على الماطله، هادو imperméables، يعني ما كيدخلش لهم الماء ولا شي حاجة مثلا تكفح ولا الوليدات ولا سبحان الله. المهم كما نقولوا فيهم واحد بحال فيلم بلاستيك، يعني كيكون واحد الحاجز بين الفراش الفوق وبين الماطله، كتبقى نقية. هذا علاش كنت غناخذ من ال site صراحه، من واش حطهم فرحت بزاف وخديتهم. هادو هما الاولين غنستعمل الماطله. وخديت هادو حتى هما غادي نهضر لكم عليهم، هادو فنين. كنت في الاول خديت غير واحد صراحة لولدي، mais الصراحة عجبني بزاف هاد سميتو. فيه جوج لداخل باش نوضح لكم الناس اللي معنا، كيحسب لي فيه واحد mais فيه جوج. هاد هما كاتبين فيه 4 ciseaux، كيحسب لي غير هو شوف واش غدير لهم، mais هو في واحد غليظ واحد رقيق، وانت بغيتي تجمعهم بغيتي ديرها على الخفيف دير بغيتي. المهم عجبوني بزاف والثمن جد مناسب. خديت حتى هاد المخدات هادو على حساب سميتو، حساب هاد الفراش ملي غادي نبغي نفرش لهاد سميتو. المهم غتشوفوا معايا كلشي، انا نبدا لكم بهذا هو الاول، هذا هو الاول ديال سميتو ديال الماطله. ومن بعد غادي نفرش هاد الفراش جبت من ايطاليا، حتى هو نتاع le lit، والمخدات جبتو من ايطاليا. المهم تماره باش تفرش، ولكن كيعجبني داكشي يكون من الاول مضبوط ونقي، وهو هذاك انا كنت كنبغي داكشي يكون من الاول على حقه طريقه. دابا غادي نفرش هذا وهانتوما معايا. هانتوما كيف ما كتشوفوا كيجي بحال هكا في الماطله. غادي نحاول نقادو من بعد. هنا دايرينو خفيف من هنا، يعني باش الماطله تبقى نقيه، كيحافظ على الماطله. شفتوا كيفاش داير؟ الصراحة عجبني، يعني ننصحكم به، عجبني. هما كاتبين غير متر و90، انا كنت غادي يجيني صغير حيت انا عندي فيه 2 متر هاد سميتو هاد ال materasse، ولكن ما شاء الله جا كبير. غادي نحاول نقادو ونتلاقاو. كيف ما درت هذا هما الاولين، درت دابا فوق منهم هذا، هادو الطيطبين كيف ما كتشوفوا معايا، فهمتوا؟ هادو صبنتهم، دوزتهم هكذا في lavatrice دغيا، دخلتهم معايا واحد ربع ساعة ولا نص ساعة باش ما ديك الريحة تاع المصنع. من الاحسن اي حاجة تنعسوا عليها تلبسوها من الاحسن تصبر. صافي، عندي دابا هذا نقادو مزيان، حيت جيت هنا الكاميرا بصراحة لابسه بيجامه باش نبان. المهم غنقادو مزيان ونتلاقاو من بعد ونوريكم ثاني اشنو غادي ندير. وهادشي اللي غندير في هذا الفراش هذا، في هذا الليطو هذا، غنديرو في ديال ولدي، في البيت الاخر. يعني دابا كنوريكم غير واحد، ومن بعد غتشوفوا هادشي كله كيفاش غادي يجي ان شاء الله. من بعد شوفوا النهاية نتاع البيوت كيفاش غادي يطلعوا غزالي ما شاء الله. صافي، هنا درت هاد المخدات اللي جبت لهم كما قلت لكم، هادو درتهم في الغشيه نتاعهم. صافي، اللي درت هنا درتو هنا، هانتوما باش تشوفوا من بعد الكاميرا من بعيد. استي احنا بهذا، هانتوما شفتوا، درت هذاك اللي كيحافظ على الليطو، على الماطله، ومن بعد درت هذا ودرت هاد المخدات هكذا. دابا خديت لهم واحد المينطات هكذا خفاف، اري هذوك غنديرهم منهم، يعني هكذا احسن من هذاك. هذا عندهم، راك عارفين، عندهم داك الفراش فوقاني نتاع هذا، راه عندهم داك ليزار، حنا نقولوا ليزار، ما عرفتش كتسميو نتوما، mais انا دابا مع البرد غنستعملهم هذا. غنديرهم هاد المينطات هادو خفافين ورطيطبين هكذا، يعني كي هكا الملمس يعني في النعاس زويونين. خديت زوج في نفس اللون، غندير واحد هنا وواحد هنا ونكملوا من بعد. دابا درت لهم هاد المنطات هادو هكذا خفيفين، حتى هما ضروري تصبنوا، واخا راهم جداد كلشي كنصبنوا. المهم يعني هكذا انا اي حاجة كنشريها، خصوصا قلت لكم الحوايج لتحت، مازال حوايج زنقات، جاكات، داكشي اللي يكون فوق ماشي مشكل، ما خصكش تصبن اصلا هذاك الشيء بزاف. mais هادشي اللي كنت على الفراش، بيجامات، ملابس داخليه، كلها خصها تصبن عاد تستعمل. وانا كلشي، واخا كلشي باقي جديد، كلشي صبنتو عاد استعملت. كما كتشوفوا الفراش دابا غادي دقه دقه، واللي كندير هنا كندير هنا، واللي غندير في بيت بنتي حتى الاخرى. المهم انا غادا معاكم. المهم هذا دابا غادي ندير هذا. فتحي احلام هذا عفاك، غتشوفوا كيفاش داير تاع اكس زوين، عجبني، زعما نصح به الناس. بالنسبة للثمن تاعو راه مناسب. هاد المخدات حتى هما هادو ماشي انا هما كيديروا لي النعاس، انا خديتهم على الديكور هكذا، الليطو باش نديكوري. اما هو النعاس راه خديتهم هذوك الاخرين طبيين كما وريتكم قبل، ما قلتلكش يا بنتي. المهم هذا بغيت نفهمكم. فتحي. غندخل ونرجع. المهم كما كتشوفوا معايا، ها انتم باش نوريكم هذا نتاع اكسيون، كنت جبت لكم واحد ولدي، بعد رجعت جبت ثلاثه. ها انتم، هذا شوية متين وهذا شوية خفيف. هذا الخفيف غادي نخليه انا مثلا في الربيع هكذا في الصيف، واخا ما غاديش يتغطى الواحد، كيقاد داك le lit كيجي زويون. دابا كنستعمل لهم غير هذا واحد، هذا دابا هو اللي غنستعمل هذا. ها انتم كما كتشوفوا معايا، هذا غادي نخليه، غادي نفرش وغادي نوريكم وغندير داك المخيده. جبت لهم هذا الفراش هذا، كندير روينه. جبت هذا الفراش هو اللي غادي ندير دابا، كما كتشوفوا معايا هو اللي غندير لهم دابا. جبت لهم هما جوج بحال بحال، وبنتي واحد شكل اخر. هذا هو اللي غنستعمل دابا، ولكن ما غاديش ندير هذا الوجه، غندير الوجه اللي فيه غير الباج. هذا هو اللي غادي ندير، استعمل هذا الوجه هذا اللي فيه الباج هو اللي غنستعمل ليهم. مع كاين فيه جوج الوجوه، شفتوا كيفاش داير؟ انا غنستعمل هذا، يجيهم دابا مع الوقيته زويون. هذا خليه حتى شوية يبدا الجو الطبيعة وهذا اللوينات زويونين. المهم هنا البنات دابا كما كتشوفوا معايا درت هاد ال couvre-lit، ما درتش هاد الوجه اللي قلت لكم، درت هاد الوجه. كاين هاد الوجه شفتوا، وكاين هاد الوجه اللي كتشوفوا دابا. حاولت باو هاد الوجه دابا مع دابا راكم عارفين عجب هذا حيت simple صراحه. ال coiffeuse هو اللي ما جاش زويون تماك عارفه، حيت في البيج ما جاش، كون كان في الابيض يفتح يجي احسن. ومن بعد غادي ندوركم تشوفوا البيت كامل، حيت خديت لهم، ما خديتش l'armoire سميتو مشات لي سميتو الماريو، ما خديتلوش ماريو حيت هذا استعملتي هذا اللي عنده. خديت لبنتي الاخرى ماريو، حيت المشكلة هنا ايكيا ما كتكونش فيها السلعة دائما موجوده، كتبغي تشري وما كتلقاش الحوايج كاملين، كتشري تجيب الحوايج وخصك تبقى تسنى، يعني الاعصاب الاعصاب. لا بتشري شي حاجة والله الاعصاب. المهم كما كتشوفوا معايا هكذا كيجي الفراش. دابا حافظنا انتم كما كتشوفوا، فرشنا مزيان سميتو الماطله، غطيناها، حافظنا عليها، درنا فريش نقي، درنا بين هذا وبين هذا داك المانطه هي رطبه وزويونه، ومخده طبيا عشان يغسلوا الوليدات. خديت لهم هادو طبيا صراحة حيت النعاس مهم. شوفوا، حيتاش خاصكم تهتموا فين كتنعسوا باكثر حاجه، انك نقضيو واحد المدة من عمرنا كثير على فين كنعسوا. يعني ديما ناخذ الحوايج اللي هما مزيانه لينا، كتريح العنق ديالنا والظهر وكل شيء. المهم كنتمنى يكون هادشي عجبكم ونكون فدتكم في نفس الوقت كيفاش تفرشوا هكذا السراير نتاع وليداتكم. كما كتشوفوا معايا هكذا جا، باقي خاص الديكورات، باقي خاصها واحد التريه هنا ان شاء الله، باقي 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 خاص خاص خاص. هذه غير البدايه. المهم الاساسيات هما هادو، راكم عارفين انسان بحال راحل، الاساسيات هما هادو. يا انسان فاش ينعس يكون مرتاح ويدير حاجة مزيانه، والديكورات كيجيو مع الوقت. المهم الانسان بعدا ينعس ويدفى ودقة دقه، الله يجيب الصحة والسلامه. كما كتشوفوا هاد المخدات حتى هما هادو مشكلة ما فيهمش الوجه اللي فحال هذا، شفتوا الوجه غير في الباج، ما عرفتش. قلت لهم ماما ديري لي هذاك اللون، كان من الاحسن ديري داك اللي فيه داك هكذا ديك الزويقه هكذا تفتح شوية البيت. المهم كما كنت دابا صافي تقريبا درنا الفراش تاع les طوات، صافي يعني فرشناهم، يعني لمطناهم قاديناهم. بعدا هكذا وليدات يجيو ينعسوا مرتاحين. غنشوف معاهم حتى بيت بنتي حتى هو غندير فحال هادشي، mais اللون مختلف عليهم، ماشي نفس اللون. غنمشي دابا نتوما نشاركو معكم ان شاء الله. المهم البنات انا كنصور هذا الفيديو باقي عندنا البرد، امتى غيتحط الله اعلم، ما نعرف، حيت انا ديما معطلة في الفيديوهات تاعي كيف ما كنقول لكم، دائما كنحطهم معطل، كنصور mais ما كنديرش المونتاج. الا تحط وكان الحال سخون ما تضحكوش عليا، هادشي راه مصور باقي البرد عندنا هنا في فرنسا، في ستراسبورغ بالضبط، يعني باقي الحال بارد، يعني باقي ماشي داك البارد صراحه، ماشي داك البارد القاصح، mais كاين داك البرد، يعني تبغي تغطى في الليل. ايوا ان شاء الله نطلبوا من الله ما نتعطلوش ونحط هذا الفيديو شوية في الوقت وصافي. صافي درت هاد الديكورات كانوا عندي هنا في الدار، هذه كانت عندهم اصلا في بيتهم القديم، هاد love، هاد النجيمه، وهادشي كان عندي. درت هاد ال tapis، غناخذ لهم شي حاجة احسن، يعني نزيدهم مازال، وغندير لهم طابلوات مازال. وبالنسبة les rideaux باقي بغيت ندير rideau في البيج، دابا درت غير الابيض، شفتوا كما كتشوفوا معايا. غادي خصني مازال دوك البيج هكذا نديرهم في اللون تاع le lit تاعهم، mais ما لقيتش اللون اللي يعجبني، كنلقى واحد البيج اللي ما غيجينيش. المهم هاد ارموار هذه كانت عندي في الدار القديمة كما كتشوفوا، صراحة باقا زويونه، كان عيد الظهر تاعها شوية مع ديك الدار عندي شوية كانت فيها الموفا، تبدلها اللون وخداها راجلي هذاك الظهر هذاك ال contreplaqué كيتسمى، خداو جديد هو مسكين صاحب راجل صاحبتي بان وقادوه. صافي المكتب كان عندي في الدار القديمه، الكرسي كان عندي، ما بدلتهم والو في البيت بالنسبة لهادشي، من غير هادشي الاخر كله جديد. هذاك كما قلت لكم دوك les tiroirs كانوا عندي حتى هما في الدار القديمه، هذوك باغا نبدلهم صراحه. وهنا قبل ما ننسى، هنا كنجيب بحال دابا هادو اللي بقاو عليا نتاع الصيف، هذوك les coffrets اللي خديت تكون فيهم جوج، هذاك تاع ديك الخفيفة نديرها هنا هنايا في هذا داكشي اللي كان المهم باقي جديد كنحطو هنايا. وعندي تبارك الله اتساع دابا ما شاء الله، يعني عندي هنا غير خاويين، عندي تاع بنتي اخرى، تبارك الله كاين اتساع. هذا داك اللي خديت انا هو متر 60 في 2 متر، باقي ما استعملتوش هذا ديال نحطو هنا. ان شاء الله نشاركو معكم في بيتي حتى هو ان شاء الله غادي نشاركو معكم باذن الله. صافي هنا حطيت كاع داكشي اللي مثلا ما غاديش نستعملو دابا، وكلشي يكون مغطي بطبيعة الحال. كينفع هذا، كينفع اي حاجة طرفوها مغطيه، حيت كيجيب شوية الغبره. حيت انا déjà كان عندي في ايطاليا بيت النعاس نتاعي، كان عندي داك هكذا فيه ال coffre لتحت، mais صراحة كلشي كنغطيه باش يبقى كلشي نقي وجديد. هي كتوسع mais خاصك تغطي، ما دير داكشي عريان لتحت. صافي حبيت نفيدكم. نقول ما ننسى، درت هذا النوع تاع الطابيات كما كتشوفوا معايا، زويونين صراحة عجبني، والباج احسن لون. درت هذا النوع هنا، ودرت هذه وحده الصغير نتاعها هنا، جبت ثلاثه، وحده هنا ولكن ما عجبتنيش وحيدتها. جبت ثلاثة الطابيات، درت من بقات هذه هنا، درت وحده كبيرة هنا. صافي الله يجعل البركه. غادي تشوفوا معايا بدلت الفراش تاع البرد ودرت الفراش نتاع الصيف، حيدت les coffrets، حيدت كلشي، درت غير هكذا داك الفراش، حتى الفراش باقي جديد حتى هو كما كنقول لكم وصلتو ضروري عاد فرشتو لهم. فراش صيفي هذا coton. الاخر اللي كنت دايرة الاول كان فيه ال pattes، يعني متين تاع البرد، هذا خفيف coton، يعني خفيف كيكون توب، يعني خفيف نتاع الصيف. زويون هذا اللون عجبني، كنت خديتهم توا من ايطاليا، داكشي وريتكم قبل نتاع اللي شفت من ايطاليا. والحمد لله قولوا على سلامتي، لقيت هذوك les tiroirs في ال blanc نتاع ايكيا بعد ما استنيتهم بزاف، درتهم في بيتي ودرتهم في بيت ولادي. وخديت المكتب حتى هو عاود بدلت. حيت كنت خديت المكتب لبنتي وعجبني صراحه، ومن بعد صافي فكرت واخا الاخر باقي صراحة جديد، mais هذا احسن حيت عندهم فين ينظموا ادواتهم وكلشي لداخل. صافي بدلت لهم هذاك سميتو المكتب، وبدلت لهم هذوك les tiroirs، وبدلت الفراش هنا يعني. وهنايا واحد سميتو واحد المصباح خديته من اكسيون، وهذيك الساعة هي من اكسيون. غير شنو نقول لكم، هادشي راه مصور ولا القسم مصور العام اللي فات، ما كتبش يتحط، ما عرفتش انا عندي مشكلة في هذا اليوتيوب. هذا من العام اللي فات صورته، يعني شوف صورت ديال البرد اكثر من عام ونص، الفراش تاع البرد وهذا الفراش تاع الصيف، يعني العام اللي فات عاد كتبت ثاني يتحط، يعني جوج فيديوهات عاد كتبوا تحطوا لكم من بعد ما داز عليهم عام ونص. mais الحمد لله هادشي اللي غنقولوا، قبلوا عليا وصافي، هادشي اللي كاين. كيف ما كتشوفوا البيت جا غزال، جا فنيون. هنا كتشوفوا كنوريكم الحيط خاوي، عندنا باقا بنتي واحد المراية تكون كبيرة هنا، باقي ما لقيناش المراية اللي تعجبها بالضبط. كل مرة كنقلب لها ما لقيتش ايكيا، ما كاينش شي حاجة واو، يعني داكشي اللي بات هي في دماغها باقي ما لقاتوش. المهم قلت لها تتقلبي تلقاي داكشي اللي عاجبك وعاد خودي. المهم جا الفراش غزال، جا منظم، انا كيعجبني التاويل والنظام وداكشي يكون متول. وقبل ما ننسى هذه واحد الحاجة خديتها لبنتي هكذا تقاد فيها داكشي نتاع المجوهرات نتاعها، تنظم فيها خويتماتها وداكشي. راكم عارفين البنات تاع اليوم كتقداو داكشي بزاف من شي ان، لقاو شي حاجة هنايا راكم عارفين. المهم كتنظم داكشي الرقيق صراحة، كتنظمو وكتهز بزاف. راه كانت بنتي كتقاد فيها دابا، قلت لها حبسي على الصور ومن بعد كملي، حيت انا كنسى نصور بزاف الحاجات. قلت لها ما صورش دابا صافي غتمشي عليا عاوتاني. صافي ديك الساعة صورت انا دورتها، حيت المراية درتها بالعكس باش ما نبانش، حيت لقيت راسي كنهضر وكنبان. المهم زويونه هادي لا في المنظر وفي الديكور نتاعها زويونه، وصراحة وكتنظم مزيان من الداخل. شفتوا الشكل تاعها كيف داير غزال هكذا البنات، يعني المهم كتنفع زويونه. وسميتو هكذا نوريكم من الداخل كيفاش دايرة، كتنظم هكذا بنتي بحال هكا كتقاد. قلت لكم باقا ما كملاتش وحبستها ودخلينا حتى نصور ومن بعد كملي. صافي هكذا كتجي زوينة، كتهز بزاف، كتهز صراحة كتهز بزاف les articles داخل، داكشي رقيق كتهنيكم منه. صافي هنا نتوما كتشوفوا البيت تاع بنتي، الماريو كمل، درنا له البيبان. شفتوا قبل معايا قبل في الفيديو اللي قبل كيفاش كان من داخل، هكذا جا زوين تبارك الله. صافي هنا المكتب راكم شفتوه معايا قبل الفيديو اللي قبل هذا، هذاك بنتي حاطه قرعه الماء، درت دوك الطابلوات هنا من هكذا. المهم انا ماشي دابا كانت بنتي ناعسه وداكشي، درت هاد ال tapis في الاخر ديالنا في هاد ال tapis داير لونها فحال هاد اللون اللي كاين في سميتو في ال coffret، نفس تقريبا واحد ال saumon زوين جا مع ال gris غزال. درت لها الكرسي هنا في ال gris. الفراش راكم كما قلت لكم داكشي اللي درت في الفراش الاول لوليداتي بزوج هو اللي درت في هذا البيت، نفس هذاك الشيء. لولي تبارك الله هما زويون هكذا داير، يعني صراحة qualité واعرة نتاعتو، مخدوم و confortable، زعما شي حاجة top. واحسن حاجة كما قلت لكم فيهم داك التحت نتاعهم، انا درت هاد les rideaux هنا في ال gris. ال rideaux كما كتشوفوا هذاك العصي كلهم خديتهم من ايكيا، كلنا البيوت كاملين ليا ولوليداتي وكلشي. هنا شفتوا معايا هادشي في الفيديو اللي قبل، ال bibliothèque اللي درت لبنتي. ها هاد ال table زدتها ما شفتوهاش، نصور لقيت راسي كامل في المراية زعما نقرب. هنا درت هاد الديكور تاع love، درت هاد ال vase هنا، درت المراية هنا كما كتشوفوا معايا. هذا كتاب تاع نيويورك، هاد الفيل خديت منهم بزاف زويونين، درت فيهم في الدوش وفي الطواليت، عجبني هاد الفيل هذا. صافي هاد البيت زوينة فيها زوج مجوره هنا كينفعوا كيهزوا بزاف الحاجات. صافي المراية راكم شفتوها قبل معايا درناها هنا. صافي خديت لها هاد التريه هادي بين ال doré و l'argenté، جمعتهم بزوج زويونه واعرة. صافي هذا هو البيت كيف ما شفتوا معايا. ال tapis هذه راه ثالث tapis كندير لبنتي، درت لها الاولى في ال gris ما عجبتنيش، après درت لها الباجي جات زويونه. دابا هذا اللون عجبني بزاف، درت لها هذا اللون جا خطير صراحة في البيت نتاعها. وحاليا كندير في المونتاج ودايره tapis، يعني بدلت ثاني حوايج اخرين في البيت، ان شاء الله نقدر نشاركهم هنا القدام ثاني من بعد عام ولا عام ونص عاوتاني ان شاء الله. المهم نتمنى يكون هذا الفيديو نال اعجابكم، سمحوا لي بزاف حيت هادشي قديم له عام ونص ولا عام مخلط، هداك الشيء اللي مصور من بعد عام تقريبا، اللي مصور داك الشيء ديال البرد عام ونص، بحال ديال بنتي عام ونص، وهذاك الشيء تاع الصيف تاع وليداتي الاخر عام. المهم داك الشيء قديم عندي، جمعت كلشي في فيديو حطيته لكم، نتمنى يعجبكم. انتظروني ان شاء الله نحط لكم واحد الفيديو خطير، يا اما نتاع الغرفة ديال النوم ديالي حتى هي كيفاش طلعت خطيرة، يا اما نتاع السفر ديالي لبلجيكا وشنو تقديت، الهمزات داكشي اش غنقول لكم، نقول لكم الاسعار، نقول لكم كلشي داكشي راه الهمزات وما شاء الله. المهم غادي نشوف اللي كملتو في المونتاج واللي غنحط لكم ان شاء الله. شكرا على المشاهدة في فيديو قادم.